السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. BSPBC معكم. اليوم رانا في عنابة، donc درنا montage deux portes accordéon، وحدة في la cuisine وحدة pour un débarras. Voilà، نوريكم تاع la cuisine. هذه en forme escalier، donc les vitres escalier، هاوليك escalier. تحبوا ديروا escalier ولا تحبوا ديروا en X ولا donc la forme اللي حبيتو تاع les vitres نخدموها لكم. Voilà، par manque d'espace، donc الانسان اللي يحب يربح l'espace، donc ما عندوش باب تفتح للداخل ولا باب تفتح لبرا، donc ils ont préféré يديروا l'accordéon. علاه؟ باش يربحوا l'espace لداخل. Voilà، هاي كيفاش تفتح. Donc منا دايرين طابله، donc ما عندكش باب تفتح لهنايا وما عندكش باب تفتح ال côté تاع ال frigidaire، parce que منا كاين frigidaire. Voilà، donc toujours الانسان اللي عنده problème تاع l'espace، الحل تاعو c'est l'accordéon. هذا c'est un produit de qualité italien، donc كاين même وين تمونطا عنده 17 سنه، donc حاجة اللي durable، هي مخدومة باش تفتح وتغلق. Donc هذه هي la fonction تاعها. Voilà، تفتح وتغلق. Est-ce que انت راك تسمع صوت مزعج؟ Parce que كاين ناس بزاف يديروا des commentaires يقول لك بلي عندها صوت مزعج. اسمع مليح، انت اللي تكون لهنا، انت اللي تقدر تعرف est-ce que ça dérange. انا معاك انت. Non, non, ما dérange. اسمع مليح. كاين يقول لك يسمعونا من الجيران، يسمعوا الجيران هكذا، انت غير ما تسمعش. اه، ما نسمعش، impossible. Voilà، وشنو des fois كي يفتحوها ولا c'est parce que ال portable ماشي كيف كيف، بين كي تكون قدام الباب ولا كي تسمع من ال portable، c'est pas la même chose. ال portable يزيد شوية في ال son، donc des fois تسمع les échos هادوك. Mais كي تفتحها وتغلقها كي تكون هنا sur place، هاو مول الشي déjà هنا يسكن، donc هو اللي خدمنا له الباب وراهو يسمع وراهو يقول لكم باللي ça dérange pas، ما فيهاش صوت. كاين produit تاع la Chine ولا هذاك يدير الصوت، oui، mais هذا ما يديرش الصوت. Voilà، donc هذه vitrée escalier. دوك نروحو لهذيك تاع débarras. هيا تشوف معايا. Voilà، هذه تاع débarras. Voilà، donc هما عطاونا la mesure، les mesures باش نفهمكم برك. Pour les mesures، كي تحبوا تاخذوا les mesures، donc il suffit تاخذوا la largeur منا لهنا شحال كاين، تزيدوا في الوسط كيلو كيف كيف la largeur، وتزيدوا لتحت باش يبان le fossé كان وراه. وفي la hauteur، هو la hauteur هي la plus importante في l'accordéon. La hauteur تاخذوا منا لتحت شحال كاين ومنا لتحت شحال كاين. Toujours conseiller الناس باش au moins يفينيوها ب la faïence، parce que علاه؟ كي تفينيوها ب la faïence تخرج équerre وتخرج à plomb، donc même الباب تفتح وتغلق تجي couche سوا سوا. Mais كي يكون بال ciment ولا ب l'enduit، toujours تكون la couche تاع l'enduit déjà ما يجيبوهاش droit، وبال ciment كيف كيف ما يجيبوهاش droit، mais la faïence quand même تخرج شابه déjà. Voilà، donc فينيو le tour هذاك تاع وين تحطوا la porte، فينيوه ب la faïence. اللي ما يقدر، اللي ما حبش يدير la faïence ولا يقدر يدير un précadre بال bois، ال précadre هذاك يخدمو à plomb و équerre. Voilà، donc هاي اللي كنفتحوها. Donc كيما قلت لكم toujours l'espace، شوف من عندهم étagère، donc ما يقدروش يفتحوا même pas باب للداخل. لو كان يفتح باب للداخل ما يقدرش يحط l'étagère هذا. Donc في l'accordéon l'accès تقدر تدخل à l'aise. كاين الضوء هنا لداخل. Oui. Donc l'accès تدخل à l'aise، دير حوايج لهنا ولا وما يحكملكش l'espace وما عندكش باب تفتح لبرا. لو كان نفتحوا باب لبرا، donc تجيني l'accès la chambre هذه. Voilà، la même chose منا، même côté اللي منا كيف كيف، لو كان تفتح لهنا تزيد تجيني l'accès la chambre هذه. Voilà، فيها مفتاح تغلق وكلش. Voilà، donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos تدخلوا toujours la chaîne YouTube، parce que علاه؟ Généralement les conseils toujours نمدهم في la chaîne YouTube. À chaque fois نلقى un problème، l'exemple في المونتاج تاعي، كي نروح نمونطي ولا نلقى les obstacles نهضر عليهم في اليوتيوب. تابعونا toujours، abonnez في la chaîne YouTube، تلقاو toujours les conseils اللي نحطهم تما. Voilà، donc شوفوا راهي سيدو شيخ، واش رايك؟ Bon، ربي يبارك، يعني par rapport les prix، يعني qualité fabrication، ربي يبارك، ما عندي ما نهضر. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. عايشك. Donc هنا واش ربحنا exactement؟ ربحنا prix، وقت و qualité fabrication، ويعيشوا معنا. و l'espace. Oui، l'espace bien sûr. هو ال but تاع باش ال but تاعها اصلا هو اللي على جال l'espace. Oui. Voilà، الحمد لله حنا عجبناك، ما طولناش عليك. والو. Très bien. والو par rapport الاخرين. بارك الله فيك. Voilà، donc كي تحبوا تراسلونا toujours كيما قلت لكم في الفايبر، خذوا une photo la partie اللي حديروا فيها الباب، les mesures، l'adresse، وندير لكم le devis. يعطيكم الصحة وبقاو على خير.